مريح داير بنادم اللي عمري ما شفتو دار مجيتي وعطس عليا كيما هاك. تحرك مع العطسه كيما روبوكوب هاك. واه دار مجيتي وعطس وما غطاش، ما غطاش بيده، ما غطاش بذراعه، ما غطاش وما حذرنيش قبل بلي حاجة غادي تصرا ولا بعدني ولا اي قنبلة راهي على وشك الانفجار. لا هو غير دار. زيادة على هذا كي ضرب الضوء في وجهه هكا تفال خرج. دوشني يا محاينك كيما هذيك القرعة تاع lave-glace، تعرفوا lave-glace؟ اعطس التفال والحركة. ايه من بعد عيفني يا محاينك، من بعد نرفاني، ومن بعد قلت غادي نقلع له direct هاد البنادم. من بعد قلت في راسي صبر دقيقة داين، قلت ساعة عطسة وفايتها. هيا دورت راسي عنده وشت فيها هكا مليح وقلت له الله يرحمك. قلت لها كيما هاك صغر صغر الله يرحمك، هذه تعني غط، هذه تعني غطي فمك الحمار. ايه هنا وين بدات الامور تتطور شوية. شاف فيا بواحد التكبر هكا وقال لي انا ملحد. حمار ياك؟ كنت نحاول نتصرف باحترام، انا ما على باليش بلي انت ملحد، وكاع لو كان على بالي باغي نقول لك زعما كي تموت حتى حاجة ما تصرالك.